كأنس أني حوالا لو معنتي بكفتني متن بالطعمي وسخارينا ألو سلام فتواتن كورانن أمن العالم تركو نيشانالي بيتسال ببزل لكم وسلامكم بزحترف في بدلنا انقعد ما ناو شانالي بسلام مزاهم نيلو معنتي فيديو زخوبن كعني كم تلمود على تاو شرفي بتقلي معداغا ويكعا بحوالا إلوون بنا إثيوبيا نقد بانكي كم أون بالعلمتن سشرفا نايقلي بانكتات إنمانية نزل حبيرنا كرينا اسكع فيديو في السامة نختك تاتلو بأخورتي عدم نشانالي حدش تزخونكم سابسكرايب نبرا زخونكم كعار لايك شار እናጎርኩም ንኸተበረታቱዕኒ በትሕትና ይላዎ እንግዲህ ሎማ عندي حوالا ብጣዕሚ ወሲኹንዮ ዶላር 300 ቅርሺ ከኣቱ ኢና ተባሃለ መንገዲ ሕዝውን ጉዕዙ ይቐጽል ዘሎ ሎማ عندي ጥሪ 11 ወይ ከዓ ጃንዋሪ 19 እዩ ዝኸውን ዘሎ ዝርዝር ሃገራት ከምኒ ኣሜሪካ ዶላር ዩሮ ስዊስ ፍራንክ አውስትራሊያ ዶላር ካናዳ ዶላር ቻይና ዩዋን ፓውንድ ስተርሊንግ ኩዌት ዩናይትድ አረብ ኤምሬት ድርሃም ሳዑዲ አረብ ሪያል ኦማን ጆርዳን ባህሬን እስራኤል ሽቅል ወዘተ ዝበሉና ክርኢ ሰናይ ጻኒሒት በድጋሚ አምረተይ ምንጭ መቐረት ህይወተይ ከመዓርወለላ አደጎይታይ ጽዮን ድንግል ማርያም የህይወት ንኽኽላ ምሳይ ኩኒ ብጎነይ ከምቲ ብቅራን እዮ ዛራ ማይ ጸሎትኪ ናብ ቤተይ ይውሓዝ ግደፍ እዮ بمجمرة نريو ناي أمريكا دولار يكخون ناي أمريكا دولار بنا إثيوبيا نقد بانكي 151 قرش الناتبي 60 سنتيمن كشرف كيلو 100 دولار 15 شحن 160 كجزاو عيللو دولار بناي وغاغن بانكي 153 قرش الناتبي 00 سنتيمن كشرف كيلو 100 دولار 15,000 300 يمثله دولار بناي إثيوبيا بلاك ماركت ويكعا بحوالا بزجرن كنتات أو حانت ليتي لعلك كل تقرشي بموساخ 291 قرش ندوي 4 سنتيمن كشرف كيلو 100 دولار 19,140 بزيحني هو انجدي دحرسهم من دوم خلطة 100 يأتو تيلنايا كاب 100 نقلن مالت كاب 100 توساخسي عمت هيزنحن كلتا 100 خويننيو ياو زحلفه كرمت عمرت ايو 100 نقلن وسيخنيو عمت سلازي ابقى على واحد 300 اتلو بتعم زي تحساسبني عندنا ገንዘብ بتعم مالتينا ابدك تركو بتعم ጥንቃቄ ገብረ ለኩም ቀጽልና ንሪኦ ዩሮ ይክኸውን ዩሮ በናይ ግል ባንኪ ናይ ግል ባንክ ማለት ካብ ወጋገን ዳሽን አቢሲኒያ እናት ባንክ ገለ ዝበሃላ ዘይኾነ ናይ ግሊ ባንክ ኣሎ ናይ ግሊ ባንኪ 201.42 ሳንቲም ክሸረፍ ከሎ 100 ዩሮ 20,142 እናገዝዎ ውዒሎም ኣለዉ ዩሮ ብናይ ኢትዮጵያ ንግዲ ባንኪ 176 ቅርሺ ነጥቢ 51 ሳንቲምን ክሸረፍ ከሎ 100 ዩሮ 17,651 ቅርሽን ክሸረፍ ውዒለሎ ዩሮ بناي داشن بانكي 180 قرش نادي 64 سنتيمن كشرف كلو 100 يورو 10,64 قرشن كشرف وعيلنيو يورو بناي إثيوبيا بلاك ماركت ويكعا بحوالا كلتا 120 كلتا قرش نادي 3 سنتيمن كشرف كلو 100 يورو 20 كلتا شحن كلتا 160 إن تشرف ويكعا كجزاء وعيلنيو مالتيو قتلنا نريو ناي سويس فرانك يكخون ناي سويس فرانك بناي إثيوبيا نقد بانكي 184 قرش نتوي 96 سنتيمن كشرف كلو 100 ناي سويس فرانك 10,496 قرشن يمثله ناي سويس فرانك بناي وغاغن بانكي 110 قرش نتوي 10 سنتيمن كشرف كلو 100 ناي سويس فرانك 100 ناي سويس فرانك 11,10 قرشن يمثله ناي سويزرلاند فرانك بناي إثيوبيا بلاك ماركت ويكعا بحوالا 339 قرش ناتبي 68 سنتيمن كشرف كلو 100 ناي سويس فرانك 23,968 قرش يمثل مالتي ناي سويس فرانك
بناي قل بانكي كل تميتنا عسرت بمبال حازولي قاتلنا نريو ناي كندا دولاري كخون ناي كندا دولار بناي إثيوبيا نقد بانكي 207 قرش نتبي 56 سنتيمن كشرف كلو 100 ناي سويس فرانك 10,756 قرشن يمزالو ناي سويس فرانك بناي النات بانكي 110 قرش نتبي 21 سنتيمن كشرف كلو 100 ناي سويسرلاند فرانك 11,021 قرشن يمزالو ناي كندا دولار بناي إثيوبيا بلاك ماركت 237 قرش نتبي 7 سنتيمن كشرف كلو 100 ناي كندا دولار 13,770 يمزالو قاتلنا نريو ناي أستراليا دولار كخون ناي أستراليا دولار بناي إثيوبيا نقد بانكي 9 قرش نتبي 9 سنتيمن كشرف كلو 100 ناي أستراليا دولار 9,809 يمزالو ناي أستراليا دولار بناي وقاقن بانكي 101 قرش نتبي 0.6 سنتيمن كشرف كلو 100 ناي أستراليا دولار 10,106 يمزالو ناي أستراليا دولار بناي إثيوبيا بلاك ماركت ويكعا بحاولة 228 قرش نتبي 0.8 سنتيمن كشرف كلو 100 ناي أستراليا دولار 10,808 كجزاء وعيلة مالتيو قاتلنا نريو ناي تشاينا يوهان يكخون ناي تشاينا يوهان بناي إثيوبيا نقد بانكي 21 قرش نتبي 0.6 سنتيمن كشرف كلو 100 ناي تشاينا يوهان 3,106 يمزالو ناي تشاينا يوهان بناي وقاقن بانكي 24 قرش نتبي 28 سنتيمن كشرف كلو 100 ناي تشاينا يوهان 3,428 قرش يمزالو مالتيو ناي تشاينا يوهان بناي إثيوبيا بلاك ماركت ويكعا بحاولة 27 قرش نتبي 46 سنتيمن كشرف كلو 100 ناي تشاينا يوهان 3,746 قرشن يمزالو مالتيو كبرات أحواتي قاتلنا نريو ناي إنجليز باوند سترلينج يخون ناي إنجليز باوند سترلينج بناي إثيوبيا نقد بانكي 298 قرش نتبي 30 سنتيمن كشرف كلو 100 باوند 19,830 يمزالو باوند بناي وقاقن بانكي 306 قرش نتبي 35 سنتيمن كشرف كلو 100 باوند 20,635 قرشن يمزالو باوند بناي إثيوبيا بلاك ماركت ويكعا بحاولة 356 قرشن نتبي 00 سنتيمن كشرف كلو 100 باوند 15,600 بتشا يمزالو مالتيو كبرات حواتي قاتلنا نريو اسكاب حزي كنريو صنحنا ناي أوروبا حقرات يمثل نيرو قاتلنا نريو خعني ناي عرب حقرات يتخون كاو ناي عرب حقرات أقدمنا نريو إتابع عالمنا قدامي درجة تسريعات تركب بخبار التشرف ناي كويت دينار يتخون قدمنا ناي كويت دينار مسكرنا اسكي لايك زيقوركم لايك برو نمرق دازا أكليو لايك ناقوركم كبرات حواتي حدا ناي كويت دينار بناي إثيوبيا نقد بانكي 484 قرش نتبي 6 سنتيمن كشرف كلو 100 ناي كويت دينار 460 كشرف وعيللو ناي كويت دينار بناي أوروميا بانكي 489 قرش نتبي 9 سنتيمن كشرف كلو 100 ناي كويت دينار 4,895 قرشن እናተገዝአ ውዒለሎ ናይ ኩዌት ዲናር ብናይ ኢትዮጵያ ብላክ ማርኬት ወይ ከዓ በሐዋላ ብዝገርም ኩነታት ኣብ መዓልቲ ልዕሊ 6 ቅርሺ ብምውሳኽ 623 ቅርሽን ነጥቢ 58 ሳንቲምን ክሸረፍ ከሎ 100 ናይ ኩዌት ዲናር 62358 ቅርሽን ክግዛእ ወይ ከዓ ክሸረፍ ውዒሉ እኒሆ። ቀፂልና ንሪኦ ናይ ዩናይትድ አረብ ኤምሬት ወይ ከዓ ናይ ዱባይ ድርሃም ናይ ዱባይ ድርሃም ብናይ ኢትዮጵያ ንግዲ ባንክ 41 ቅርሺ ነጥቢ 22 ሳንቲምን ክሸረፍ ከሎ ሽሕ ናይ ዩናይትድ አረብ ኤምሬት ድርሃም 41,022 ቅርሽን ይመፀሎ። ናይ ዱባይ ድርሃም ብናይ አዋሽ ባንኪ 44 ቅርሺ ነጥቢ 10 ሳንቲምን ክሸረፍ ከሎ ሽሕ ናይ ዱባይ ድርሃም 44,010 ቅርሽን
كجزء وعلم لو أواش بانكي نيرو باي درهم بناي إثيوبيا بلاك ماركت ويكعا بحوالا 50 كلتن قرشن نتوي 10 سنتيمن كشرف كلو شحن نيرو باي درهم 50 كلتن شحن 10 قرشن يمزألو مالتيو قصيلنا نريو ناي سعودي عرب ريالي كخون ناي سعودي عرب ريال بناي إثيوبيا نقد بانكي 4 قرش نتوي 4 سنتيمن كشرف كلو شحن ناي سعودي عرب ريال 4 شحن 4 قرش يمزألو ناي سعودي عرب ريال بناي أواش بانكي 4 3 قرش نتوي 51 سنتيمن كشرف كلو شحن ناي سعودي عرب ريال 4 3 شحن 51 قرش يمزألو قصيلنا نريو ناي سعودي عرب ريال بناي إثيوبيا بلاك ماركت ويكعا بحوالا 51 قرش نتوي 0.6 سنتيمن كشرف كلو شحن ناي سعودي عرب ريال 51 شحن 6 قرش نيو كشرف وعيلو زنهي كبرات حواتي بطعمي وسخرينا اليوم اسكي سعودي عرب تركوا حواتي بتخكل يزولكم أبزز لهم وبوتا كندي حاولكم كي وسكم كيك أنسكم كندزي بخندزي أوزي بوتا حاولنا ناولكم نسخاتكم حاوريتا توها وحاويتا موها بتقبقيو مالتيو قصيلنا نريو ناي أومان ريالي كخون ناي أومان ريال بناي إثيوبيا بلاك ماركت ويكعا بحوالا 409 قرش ناتوي 10 سنتيمن كشرف كلو 100 ناي أومان ريال 49 شحن 810 يمزألو قصيلنا نريو ناي جوردان دينار كخون ناي جوردان دينار بناي إثيوبيا بلاك ماركت ويكعا بحوالا 307 قرش نتوي 00 سنتيمن كشرف كلو 100 ناي جوردان دينار 27 شح بتا يمزألو قصيلنا نريو ناي بحرين دينار يكخون ناي بحرين دينار بناي إثيوبيا بلاك ماركت يكعا بحوالا 507 قرش نتوي 59 سنتيمن كشرف كلو 100 ناي بحرين دينار 57 قرش يمزألو مالتيو دق عبيت وي معاري نايلو معنتي علتها شرفي طمقات ويكعا طر 11 كمزي كشرف وعيلو نهو نسخاتكم كندي شرفكم ونزل كومنت صحاف لي زكعبي لفصامه نستخدمتلكمني كاب لبينا مسكنكو شير لايك سبسكرايب مقارجما كيترسعو دق عبيت وي معاري روحس بعد طمقات إنا بالكو بتعميز فتيكم من زخبركم مرتي من جمع قالتي وتكم عروللا هدقويتاي سيون دنجل مريم يهوت نخخلا مسايكوني بقني كمتي بقران ايو زهرا ما يتسألوتكي نبيتي يوحس قد فيو